السلام عليكم، معكم قناة البحر والسمكات وبتقدم لكم أحلى طاجن سي فود ما حصلش. هنستخدم فيه 4 مكونات أساسية اللي هو السلمون، هنعمله قطع صغيرة مكعبات كده، الروبيان اللي هو الجمبري، وعندنا هنا اللي هو بطارخ السلمون، تمام، والسبيط أو الحبار الكاليماري. هنستخدم هنا فلفل أحمر، فلفل أصفر، فلفل أخضر، 3 أنواع فلفل المتاح يعني. هنا عندنا في بروكلي وعندنا كرفس. مفيش غنى عن التوم، عصير ليمون مع فصين كده استفندي، تمام. البصل من اهم المكونات طبعا مفيش غنى عنها. عندنا مشكل جبن الموتزاريلا وجبنه رومي، وطبعا عندنا كمان هنا بلح البحر. طبعا احنا هنعينه في ميه بقالنا اكتر من ساعه ومنضفينه وغاسلينه، عشان اهم حاجه في الطاجن كله، اهم حاجه التتبيل، الغسيل اهم شيء عشان تطلع الطعم رهيب. الغسيل لو حطينا شويه فلفل اسمر مع شويه ملح خلص الكلام. اول حاجه بنعملها بنجيب البصله ونخليها تاخد بس ايه، دقيقتين بس كده، تصفر كده بس. حطينا التوابل بتاعتنا دلوقتي، الملح، البابريكا، الفلفل الاسمر، الكمون، تمام. احنا حطينا دلوقتي الفلفل برضو، بنديله برضو حاجه كده تلويحه برضو بمعلقه زبده وشويه زيت زيتون. هنيجي بقى عند الجمبري بتاعنا، تمام، وهنديله تلويحه كده. احنا حطينا طبعا عليه التوابل بتاعتنا مع شويه مستردة، تمام. حطينا عليه التوابل اللي احنا قلنا عليها اللي هي الكمون، البهارات طبعا، الكمون والبابريكا والفلفل الاسمر، شويه كركم والملح، تمام. وهنحطه بقى هنا في شويه زبده نلوحه تلويحه برده بسيطه. ده طبعا السلمون قطعناه مع البروكلي مع الكرفس، تمام، وحطيناه ياخد تلويحه برده كده. وده الجمبري بس احنا بنصفيه من الميه طبعا، بنصفيه من ميته دي وبنحطه في الطاجن. بس كده هنيجي في الخطوه اللي بعد كده نوريها لكم. يبقى احنا كده لوحنا السلمون، لوحنا الجمبري، تمام. ولسه عندنا طبعا اللي هي الكاليماري لسه هنلوحه. جبنا الطاجن بتاعنا، حطينا فيه شويه زيت زيتون مع ايه، شويه عصير ليمون كده، مع سن بتاع استفندي، اللي هو عصير واحده حبايه استفندي بس كده عشان تخلي فيه طعم وريحه رهيب. حطينا طبقه من الجبنه الموتزاريلا والميكس جبن، حطينا طبقه تحت كده في الطاجن عشان تستوي كده تبقى حاجه رائعه. وده شكل الطاجن بتاعنا في الاخر قبل ما يدخل الفرن. طبعا كده بعد ما حطينا الميكس جبن برضو على الوش، ده اخر شيء. ودلوقتي مرحله ان احنا هندخله